مساء الخير. أنا يوسف من المحبة سنتر، ومعايا الأستاذ أشرف والأستاذة ليديا. دي حلقة جديدة النهاردة، هيبقى معانا بروفيسور متخصص في عقود المحلات والبيزنس والحاجات دي كلها. بس قبل ما نبتدي هيبقى في التنبيهات اللي هي بتاعت كل أسبوع. أولا شكر خاص لكل الناس اللي جم على الكلاس بتاع ESL. الحقيقة الحجز يعني ما خدش مدة كبيرة علشان يبقى الحجز كامل. نظرا لأن في إقبال كتير وإحنا مش هنقدر نعمل كفر للكلام ده. في مكان في ناشفيل، هنديكم النمرة بتاعته، اسمه ناشفيل أدلت ليترسي كونسل. هنديكم النمرة بتاعته، وهم برضو متخصصين في تعليم اللغة الإنجليزية للمبتدئين وللمراحل كتيرة. ف يعني اللي هو ما ساعدوش الحظ وجه معانا ممكن يروح مع الناس دي، وبرضو هم مستواهم كويس، مفيش أي حاجة. يوم السبت الجاي في جلوبال مول من الساعة 10 للساعة 12 هيبقى في حاجتين. من الساعة 10 للساعة 11 هيكون في ألعاب والحاجات العامة اللي هي بتاعت كل أسبوع مع الأستاذ أشرف وليديا. من الساعة 11 للساعة 12 هيكون في المكتبة العامة اللي هناك. اللي عايز يتدرب وياخد الشهادة بتاعة الأوفر دوز للدراجز، هيكون في مترجمين هناك، هيكون في ناس مساعدين. مين اللي مطلوب ان هو يروح اكتر؟ طبعا اي واحد. حته الاوفر دوز دي احنا ما بنتكلمش على اللي بياخد مخدرات، بس برضه بنتكلم على الناس اللي هي مريضه، سواء مثلا عنده سرطان او عنده اي امراض فيها الم شديد، فبياخد الدواء، وطبعا بيحس انه تعبان فبياخد دواء اكثر، ولو بيوصل لدرجه ان هو بيعتمد على الدواء. ممكن اصحاب المطاعم، على اساس ان في شباب والناس دي بيروحوا لهم. ممكن اي حد عنده والده او والدته او ابنه او بنته عامل عملية كبيرة وتحت ألم شديد وبياخد حبوب اكتر، فده يعني حاجة للاتنشن وحاجة ان هو تساعده في وقت الشدة يعني. في يوم 2 اكتوبر في الليجال كلينيك هيكون معانا كيوم السبت برضو، عن بنساعد الناس عن الإيجار، وإحنا بنتكلم عن الإيجار بتاع اللي عنده شقة، أو في المشاكل العائلية ومشاكل رعايته أو حضانة الأطفال، أو أي خلافات عائلية وصلت للمحكمة. ممكن يعني اللي عنده المشكلة الكبيرة دي يجي، وهيكون في ناس متخصصين محامين هيدولك النصيحة أو يدولك النصيحة، وإزاي يعني تحفظ حقوقك، وإزاي تتعامل مع الطرف الثاني ومع الحكومة أو القضايا اللي عليك. هيكون في مترجمين، والله هيحصل كالآتي علشان بس محدش يفتكر إن أنت لما هتيجي هيكون في ناس طلبة في الجامعة هيقعد معاك وأنت تشرح له، وهو لما يفهم الموضوع اللي أنت عايزه هيوجهك للمحامي اللي هيساعدك. يعني أنت مش هتروح للمحامي مباشرة. دي نقطة مهمة الناس تفهمها، علشان زي ما انتم عارفين ان هنا المحامين تخصص، احنا في مصر المحامي بيعمل اي حاجة، لكن هنا في تخصصات. الأسبوع الجاي البرنامج هيكون مع ليديا، هو سؤال وجواب عن الكليات، والكلام ده للكبار والصغيرين. للكبار على أساس إن في بعض أهالي كتير ما عندهمش أولاد في الجامعة، وأول مرة أكبر طفل عندهم هيخش الجامعة، فعلى الأقل هم يفهموا السيستم ماشي إزاي، يتعاملوا مع مين، إزاي يقروا الفواتير، حاجات زي كده. وفي نفس الوقت لو الابن أو الابنة قاعد معاهم يبقى في نوع من الفهم العام لإيه اللي بيحصل مع الجامعات، وإيه المشاكل اللي ممكن تقابله وإيه حلولها يعني. فنتمنى إن ناس يعني تحضر، وفي نفس الوقت لو أي حد عنده سؤال ممكن يبقى يسأله ليديا أو يسأله ساعة الحلقة، ويعني يبقى في إجابة لأسئلتكم، أو لو في حاجة أنتم متخوفين منها.
بالنسبة للتقديم والاستعداد للجامعة، البرنامج اللي عندنا كل يوم جمعة من الساعة 5 ل 6 على زوم. البرنامج ده فيه كمية كويسة من الأولاد، بس بنطلب منكم شجعوا أولادكم. الحاجات دي مجانا، بس في الواقع بتوفر لكم فلوس، بتفهمكم أكتر إزاي تختار الكارير بتاعك، إزاي تختار الدراسة اللي أنت عايزها، لأن في كتير من الدراسات جديدة، وفي كتير من الدراسات مش على مستوانا المصري إحنا فاهمينها، لكن في هنا حاجات كتيرة بتبقى يعني أنا ممكن أقول لكم على حاجة، يعني عمليات التخرج للمطاعم اللي هم الكولوناري والكلام ده كله، دي شهادات كبيرة هنا، مش شهادات صغيرة. إحنا ما عندناش دي يعني، حاجات زي كده. المهم، طبعا هسيب الميكروفون للأستاذ أشرف يقدم لنا مستر إيريك، ولو في أي حد عنده أي سؤال يبقى يقول لنا. مساء الخير على حضراتكم. Hello, Mr. Eric. How are you doing? I would like to introduce you to our audience. I will say some word about you, and after that we will start our question. Thank you for your time, and thank you for being with us here. Oh, thank you so much for having me. I'm happy to be here. Okay, معانا السيد مارك أمارانتي. مارك أمارانتي إيريك أمارانتي I'm sorry. هو بروفيسور في كلية حقوق جامعة تكساس من 2017، بعد ما درس في كلية الحقوق بجامعة نيفادا في لاس فيجاس وكلية حقوق جامعة دنفر. وبعد شهادته الجامعية في تكساس بعدها اشتغل محامي لمدة 5 سنين. كان كل تركيزه أو تخصصه على عمليات الدمج والاستحواذ في البيزنس، تمويل الشركات، المشاريع الصغيرة، القضايا القانونية اللي بتواجه الناس لما بيجوا يفتحوا مشاريع صغيرة، وازاي تبتدي المشروع بتاعك في المراحل الأولى بتاعته بطريقة قانونية، بالذات لو كان معاك شركاء. الموضوع ده طبعا احنا لقينا ان هو يعني في الفترة الأخيرة من ضمن اهتمامات الناس كتير قوي، عايزين يعملوا مشاريع بس بيبقوا مع بعض في زي شركاء مع بعض، فعايزين ينظموا العملية المالية ما بينهم والعملية القانونية. فطبعا دي الأسئلة اللي احنا نسألها له النهاردة. وطبعا أكيد في ناس كتير بخبراتكم انتوا اللي بيشوفونا عندهم أسئلة من الواقع بقى، يعني مشاكل بتواجههم في الواقع، فيا ريت تكتبوا لنا في التعليقات واحنا هنحاول ان شاء الله نسألها له وهو يرد علينا. Okay, Mr. Eric, we would like to start with our first question. What and why are the top 3 things people should keep in mind legally before starting a business? Yes, thank you. The first thing I'd like to say is that there are a lot of laws that govern small businesses and a lot of regulations that govern small businesses, more than we can cover today or more than we could cover in a year. And I don't want this discussion to dissuade anyone from starting a business, because it is actually quite simple if you have the proper support. And at the end of this talk, I'm going to provide some information that'll show some free services that the law school provides and some of our partners provide. So that's the first thing I wanted to say, because it'll sound very negative. It'll sound like a lot of obstacles, but I promise you it's quite simple. اوكي. هو طبعا بيتكلم في الاول، انا السؤال اللي انا سالته له قلت له ايه هي اكتر 3 حاجات الناس المفروض يحطوها في اعتبارهم قبل ما يبتدوا اي مشروع. طبعا السؤال عام جدا، وهو بيقول الاول في قوانين كتير جدا بتتحكم في تكوين الاعمال، تكوين الشركات، المحلات، الاعمال الصغيره. بعض المعلومات ديت متوفر، هو هيوفرها لنا في اخر الحلقه بلينك ممكن نخش عليه نقرا ايه الحاجات ديت. لكن
هو مش عايز يبتدي بطريقه سلبيه، لان القوانين ديت ولا تقدر تتغطى في الحلقه دي ولا الحلقه جايه ولا لمده سنه قدام. لو قعدنا نعمل حلقات كل اسبوع، قوانين كتير جدا، شروط كتير جدا. لذلك احنا بنواجه صعوبات لما بنيجي نعمل اي مشروع، لان في قوانين كتير قوي احنا ما بناخدهاش في الاعتبار. Yes sir, go ahead. Thank you. And the first thing I'm going to say is not legal. My first advice is to put together a business plan. Most businesses fail not because of the law, not because of not following a regulation, but because of a failure to plan for how long you need to operate before you'll start realizing money. So think carefully about how much money you need to invest before the business will start to give you money back. اوكي. طبعا هو بيقول في الاول اهم حاجه اللي بيفشل المشروع عمره ما كان القوانين. لا، القوانين معموله عشان تعمل سبورت، تعضد المشاريع بتاعتنا. اول حاجه لازم نحطها في اعتبارنا الخطه اللي احنا هنحطها على اساس ان احنا نبتدي المشروع بتاعنا ده. ومن ضمن الحاجات اللي بنحطها في اعتبارنا المشروع ده هتصرف عليه قد ايه والمدة قد ايه لغاية ما يبتدي يجي لك منه انكم او مكسب. ناس كتير بتفتح مستعجلة، هنعرف الكلام دوت هيجي ازاي. Go ahead sir. Thank you. One more word on business plans. They don't have to be complex. 10 years ago, a business plan was 50 pages long. Today, it's 1 or 2 pages. And there are resources in Knoxville and throughout Tennessee that help you put together free business plans, and I'm happy to connect those. In the end, the question that the business plan is going to answer is, do you have a good or a service that people want to pay for? And can you sell that good or service for more than it costs you? If you say yes to both, you have a business and it should be successful. اوكي. هو قال حاجة مهمة جدا. مش لازم تكون الخطة زي كده ما بيعملوا في البلاد الكبيرة بتاع خطة خمسية ولمدة 10 سنين قدام والكلام ده. هو بيقول لك الخطة دي ممكن تبقى صفحتين بس باتفاق الأطراف. أول حاجة لازم تجاوب عليها الخدمة اللي عندك أو اللي أنت هتقدمها أو البيزنس اللي أنت هتفتحه. هل الناس هتبقى مقبلة إن هي تشتري الخدمة دي ولا لأ؟ ده أول سؤال لازم تجاوبه لنفسك. تمام؟ ودي بتبقى مراحل الدراسة بقى، يعني نقعد مع ناس متخصصين، نقعد مع محامين، نكتب عقود، فبتسأل الأسئلة دي. تاني سؤال يقول لك هل الخدمة اللي أنت هتقدمها الناس دي والناس هتشتريها، الناس دي هتستفاد منها وأنت هتستفاد بعائد مادي بيك أنت؟ يبقى لازم نجاوب على السؤالين دول. نمشي معاه واحدة واحدة ونشوف الكلام ده بيحصل إزاي. Go ahead, sir. Thank you. So the number one legal thing that I would point out is that you must be very careful when choosing your business partners. Now, that may seem obvious, but there are some laws that will make an individual a business partner, even though you haven't officially done so yourself. So there are default laws in place that will create business partnerships without your own doing. And so it is very, very important when you're starting your business that you're very careful who becomes an owner of your business and who becomes a business partner, because that can get you into trouble, not only during the business as it's being operated, because you could have 2 different bosses, 2 different people making decisions, 2 different people signing contracts, but also, and maybe especially, when the business ends. The divorce of the business partners can be very, very messy if you haven't determined it at the outset. اوكي. ودي حاجه الحقيقه يعني كنت لسه بتكلم فيها مع استاذ يوسف قبل الحلقه، بس هو الراجل بدأ يجاوب لوحده على الاسئله. غير ال5 اسئله دول كان في اسئله تساؤلات عندي انا شخصيا وكنت بناقشها مع استاذ يوسف قبل الحلقه، فابتدينا نتكلم فيها. الراجل بيقول حاجه مهمه جدا. مش بس القانون
اللي بيتحكم في موضوع المشاريع الصغيرة والشراكة والناس يبقوا مع بعض شركاء. لا، وجود الشريك في حد ذاته مهم جدا انه يتكتب في العقد. مين اللي هيدير المكان، مين هيبقى رئيس مجلس الإدارة، مين العضو، مين اللي داخل بفلوس، مين اللي هياخد مكسب بس، مين اللي هيشتغل، مين اللي هيعمل، مين اللي هيمضي على عقود. هل يبقى في 2 والاتنين دول كل واحد فيهم مدير وكل واحد دي دماغ عايز يمشي الدنيا بدماغه؟ دي مشكلة من ضمن المشاكل. المهم جدا في المالك والشريك في فرق. في واحد بيملك المشروع وفي واحد داخل معاه شريك. كون ان في ناس بيخشوا مشاريع هم كلهم مع بعض بالتساوي، يبقى في حاجات لازم يتفقوا عليها. مين اللي يمضي عقود، مين اللي يقرر قرارات في البيزنس نفسه. لو في 3 وكل واحد مدير وكل واحد ليه قرار وليه رأي، هنا بتبتدي المشكلة. وهو بيقول على فكرة عمل المشروع في الأول سهل، المشكلة لما نيجي نطلع، أو حد يطلع من المشروع أو المشروع لا قدر الله يتفركش مثلا، فهو بيقول عليه الانفصال، الديفورس بيزنس ده اللي بيخلق بقى المشاكل. وفي حاجات بتبقى قانونية بتطلع وحاجات كتير يعني. فهو بيقول لك عمل المشروع بيبتدي وكويس وتمام، المشكلة لما يحصل انفصال ما بين الشركاء. Go ahead, sir. Slightly on that note, it has become quite popular at the beginning of a business for the business owner to provide some ownership to its employees, because you don't have money to pay salaries, but you say, if you do A, B, or C, I will give you 5% of the company, or I'll give you an option to buy into the company. And this has become popularized by Silicon Valley for the type of high growth companies, because it's an easy way to get people to do work for you without having to put out an investment at the beginning. That is a good way to get relatively low cost work done, but it is also a good way to create partners and create owners that may cause problems down the road. Okay. Very good point. هو طبعا مهمة جدا النقطة دي يا جماعة. في ناس في الأول بيبتدوا يطرحوا المشروع بتاعهم مثلا زي ما بيقولوا كده ايه في البورصة أو شراكة، أو يجي حد مثلا لأن في مشاكل في الإيد العاملة، فيجي مثلا الموظفين أو العمال اللي عنده يقول لهم إن أنا يا جماعة نظير مجهودكم معايا وشغلكم معايا هنبتدي نوزع مثلا 5% من الأرباح على كل واحد، 10% من الأرباح. ده في نظير إيه؟ في نظير مجهودك اللي أنت بتبذله معايا. أنت أصبحت دلوقتي كجزء كشريك معايا في المشروع ودي حاجة كويسة جدا هم بيعملوها في المشاريع الكبيرة والمصانع بيبتدوا يجيبوا ناس يشغلوهم بجزء من الأرباح. فده طبعا بيعود على الشركة، ولا تنزل بقى أسهم ولا سندات ولا الكلام لا، ده هم بيعملوا زي مجلس إدارة وناس ليها حقوق نظير الإنتاج بتاعهم والشغل بتاعهم. فدي طبعا نقطة مهمة جدا. Go ahead, sir. So the next piece of advice I would give is to write everything down. Even if you don't have a lawyer to draft a contract, write down the expectations of anybody you're working with, a vendor, a supplier, an employee, a customer. If there are any expectations, write them down and have the other person sign it. Do not rely upon handshake deals, because the evidence is difficult to prove. If you are, if there's a dispute later on, and also the United States does enforce oral contracts, and so if you give an oral promise, that could be enforced against you unless you have something in writing that dictates what the terms of the exchange actually was. So write everything down. اوكي. النصيحة الثانية الاكسبكتيشن او توقعاتك من المشروع.
هو بيقول لك ان لازم كل حاجه تتكتب على ورق. ما تعتمدوش على السلامات بالايدي، كلمه كلمه، انا اتكلمت قلت رايي، هو قال رايه، اتفقنا يا عم، اتفقنا، طب 100 100، زي ما نقول كده ايه، ونقرا الفاتحه، او مثلا ايه، يلا. فدي ما بتنفعش. الولايات المتحده الامريكيه بتفضل ان اي حد بيخش مشروع مع اي حد تاني بيكتب عقد، يكتب فيه كل التفاصيل، توقعات المشروع، المفروض هيكسب ازاي، مش هيكسب ازاي، التعامل مع الزباين، التعامل مع الموظفين يكون ازاي، قوانين عمل، الموردين، الناس اللي بتورد البضاعة، اللي بتعمل شغل في المكان، سواء كان اي حاجة ديكورات، مشتريات، كل الكلام دوت يفضل ان الكلام ده كله يتكتب. لان انت ممكن تبتدي المشروع وتيجي تنهيه، بتلاقي ان في عليك مسؤوليات من جهة الحكومة او مسؤوليات قانونية انت ما تمتش عن طريق ان انت ما عملتش عقد. فدي طبعا مشكلة احنا مش عايزين نخش فيها. فهو الراجل بيفضل ان كل حاجة نكتبها على ورق ونمضي عليها، عشان يبقى ده الاتفاق المبدئي اللي بيننا اللي كل الناس وافقت عليه. Yes sir, go ahead. Yeah, it is especially important to write down the terms of your relationships with the people who are working with you. Is the person working with you another owner? Are they a business partner? Are they an employee? Or are they an independent contractor? There are legal ramifications for each of those determinations, and they can almost all be determined by what you write down. So if you write down that someone is an independent contractor and you follow the rules of being an independent contractor, then you avoid all of the extra requirements for having an employee, withholding taxes, paying benefits, things of that nature. If you have an employee who thinks that they're an owner, if your employment contracts makes it clear that they are not an owner, that will be dispositive. So it's really important to write everything down, period, but especially for the people who are working with you in the business. هو قال نقطة تاني، قال أهم حاجة في موضوع العقود ده يا جماعة العلاقة ما بين الشركاء. مين اللي هيبقى مالك المشروع؟ هل الشركاء دول متساويين في رأس المال؟ يعني كل واحد حط مبلغ عشان يبتدوا المشروع، فكل واحد كده يعتبر ليه التلت مثلا أو أيا كان، أو 4 يبقى كل واحد ليه الربع. هل واحد من الشركاء دول هم اتفقوا إن هو يبقى معاهم بالمجهود، فيبقى هو اللي شغال في المحل على طول وبيديره، فيبقى دوت شريك بس داخل بالإدارة، هم داخلين بفلوس. يعني مثلا لو المشروع ب100,000 مثلا، كل واحد فيهم دافع 30 مع ان هم 4 شركاء، بس الشريك الرابع ده اللي هيدير، فنظير ادارته هو اللي هيبقى معاهم شريك. لازم الكلام ده يتكتب في العقد. دي حاجة تانية، الموظفين زي ما قلنا، ان لو انت مثلا هتجيب موظف او مدير، تحدد بالظبط في الورق ده هيكون ليه ايه. المكاسب، هياخد نسبة من المكاسب شهريا، كل نص شهر، كل 3 شهور، كوارترلي، كل ربع سنة. كل الكلام ده لازم يتحدد في عقود عشان الكلام يبقى محدد ويبقى فيه نظام عام في الموضوع. لو واحد مثلا هيوزع لك البضاعة ممكن يبقى شريك، هيقول لك انت تنتج خط الانتاج دوت مثلا تيشيرتات مش عارف ايه، انا هاخده، انا اللي هسوقه لك، انت مالكش دعوة. يبقى كده ده دخل معاك شريك، بس هو اللي هيوزع، هو اللي هيبيع. فدي حاجة تانية المفروض تتكتب، لأن ممكن يجي يغير رأيه ويجي يقول لك لا أنا عايز فلوس أكتر، لا الموضوع بيكلفني أكتر. لكن لما يكون مدروس من الأول ومعروف إيه الخطوات، ده بيفضل وبيريح كل الناس. ممكن واحد من الموظفين نظير اللي أنت خليته هو اللي بيدير المشروع عشان يبقى بياخد نسبة في الأرباح، هو افتكر نفسه شريك. لا، انت ما قلتش في الورق ان هو شريك، لا انت قلت ان هو هياخد جزء من الارباح نظير الاداره، فدي فيها اختلاف تاني. طبعا مواضيع وتفاصيل كتير جدا. انا دلوقتي ليه فهمت لما كان بيقول يعني الموضوع ولا ياخد حلقه ولا حلقتين ولا حلقات السنه كلها، لان الموضوع واضح ان يعني ليه اسس وقواعد مش هزار. جو اهيد سير.
And the last thing I'll say for this question is to pay particular attention to your intangible property. We instinctively pay attention to our inventory and our other hard assets, but we often overlook our intellectual property, the property that is not tangible. So the name of your business, any copyrights you might have if you have a curriculum or a training curriculum that is important to your business, or if you have any inventions. These are all protectable by law, but they require some affirmative action by the business owner. And so that's my last to that first question. هو بيقول آخر حاجة في السؤال الأولاني، هو بيفضل طبعا موضوع مثلا زي موضوع العلامات التجارية. احنا بناخد بالنا من الانفنتوري، البضاعة اللي داخلة البضاعة اللي خارجة، لا خد بالك من المكان نفسه، الموقع نفسه، اسم المحل، اسم المكان، اللوجو بتاعك، كل الحاجات دي ليها حقوق قانونية المفروض تاخد بالك منها. انت ممكن تعمله بعد كده يبقى مشروع ان انت علامة تجارية، الناس تيجي منك على اساس النجاح اللي انت حققته في مشروعك ده، يجوا بس ياخدوا الاسم ويفتحوا هم المشروع. فده زي الفرنشايز، يعني واحد you talking something very similar to like franchise, or you know when you have chicken fillet, McDonald's, someone his logo, it's mean money, which if you just want to open the place under their names, this is the franchise, and this is one of the details we would like to talk about it. يعني انا بقول له المحل نفسه والعلامه التجاريه، محلات زي ماكدونالدز، تشيك فيليه، كل الكلام دوت لما واحد بيجي عنده حته ارض وعايز يبنيها محل مطعم كبير، بيروح لفرنشايز من دول ويعمل معاهم عقد، وبيمتحنوه، يعملوا له انترفيوهات ويشوفوا مؤهلاته ايه ان هو يقدر يفتح مشروع، مش بيديله الاسم كده وخلاص. فدي من ضمن الحاجات اللي هم بيركزوا فيها جدا قانونيا يعني. Okay, we would like to move to a second question. At what point starting a business is a good to consult a lawyer? Yeah, so I have kind of. Can I translate the question, please? أنا سألته قلت له في أي مرحلة بالظبط قبل ما ابتدي البيزنس بتاعي يفضل إن أنا أروح للمحامي وآخد رأيه في المشروع يعني. Yes, sir. Go ahead. So this is a difficult question to answer because it kind of depends on the type of business that you're starting. If you're starting a business in an area that has a lot of law or regulation, for example, starting a restaurant or starting a coffee shop, there are a lot of small steps that you need to take before you could even get started. It's better to have a lawyer involved earlier because they can walk you through that process. But if you're working in an area that is less regulated, you can and you should start without a lawyer. What I often say is if you can find a lawyer for free or very little cost before you sell your first item or before you start offering your services, that's great. You should take advantage of it as early as possible. If you're going to have to pay, it'd be more important to talk to an accountant before talking to a lawyer, because an accountant is going to help set up your business in such a way that you will be revenue positive more quickly. And this goes back to my first statement that although there are a lot of laws that influence business, it is quite simple to start and run a business in the United States. It is much more difficult to take advantage of tax benefits for small businesses if you don't have a knowledgeable accountant. اوكي. هو طبعا بيقول هو سؤال صعب لان نوع المشروع في مكان معين ممكن يبقى ليها قوانين كتير، فده يفضل يعني مطعم مثلا يفتح في وسط البلد، ده موضوع هيبقى معقد جدا. ليه؟ لان هيحتاج ان انت تروح لمحامي في الاول، لان هيمشي معاك خطوات قانونيه وايه الشروط اللي يجب تتبعها عشان تقدر تفتح مشروع زي كده. في اماكن بتبقى يعني مش محتاجه الكلام ده كله، فبتبتدي المشروع بتاعك على طول من غير ولا محامي ولا ورق ولا الكلام دوت لو انت لوحدك. بس بعد كده لازم برضو تعين محامي لان بيمشي معاك بعض الخطوات القانونيه، وبيقول لك لو انت قبل ما تفتح المشروع والله لقيت
محامي بيديك استشارة من غير مقابل او بمقابل صغير، خد الفرصة واستغلها ان انت تعرف ايه قوانين، ايه اللي ليك وايه اللي عليك. لو المشروع محتاج محامي من الاول، زي موضوع مطعم في مكان عام في وسط البلد، في حته في ناشفيل، المدن الكبيره ليها قوانين، بيفضل ان انت تروح للمحاسب بتاعك الاول. بعد ما بتروح للمحاسب بتاعك، المحاسب بيوجهك، يقول لك ان تكلفه ان انت تعمل عقد مع محامي او تاخد استشاره محامي كذا وكذا وكذا وكذا، وهو عارف تكاليف المشروع، فبيدخلها من ضمن التكلفه بتاعه المشروع عشان يبقى الموضوع منظم زي ما قلنا، وكل حاجه مكتوبه على ورق. يبقى لو المكان بيعتمد عليه القوانين، المكان اللي انت هتفتح فيه المشروع، لو محتاج ان انت تقوم محامي من الاول، يبقى معاك محامي يقول لك على الخطوات، يبقى تروح للمحاسب يحسب لك التكلفه بتاعته كام، هتقعد معاه كام مره، هيقول لك ايه بالظبط ايه القوانين اللي المفروض انت تتبعها، الحاجات اللي تكتبها في العقود. فدي الحاجات اللي هو بيجاوبنا عليها. Go ahead, sir. So that was my answer. I'm ready for the next question. Okay. Can you provide us 2 to 3 serious example of why lawyers important in the business matter? Yes. Did you want to translate that first, or? أنا بقول له ادينا يعني مثلا 3 أمثلة مثلا حصلت ليه المحامي مهم لأي مشروع بيتعمل جديد. So I do have 3. They'll be a little unsatisfying, but because I represented them, I'm not allowed to use their names because of attorney-client privilege and the duty of confidentiality. But I can describe the 3. هو قال ان هو هيقول 3 أمثلة بس مش هيقدر يقول اسامي، عشان ده قوانينهم، قوانين المحاماة، ان دي طبعا بيحافظ على اسرار الموكلين اللي عنده. فهو هيقول لنا الامثله من غير اسماء، بس هيقول لنا امثله حصلت ليه اهميه ليه المحامي اهميته في اي مشروع بيبتدي. Go ahead, sir. So there's a company that recently started in Knoxville, and they invested a lot of money in building a very nice sign for their business, and they hired someone to design a website for them. They invested a lot in merchandise and advertising, and they started, and they were reasonably popular. They were starting to make a little bit of money, but as soon as they started to make money, they got a letter in the mail from a business with the same name in Colorado. And even though they're in Colorado and not in Tennessee, the Colorado business had taken steps to protect their name. They had a trademark in it. They also had a copyright, and they were claiming that the business in Tennessee was infringing. We tried to fight it, but we didn't have a good legal argument. And in the end, the client had to throw away all that merchandise, redesign the website completely, pay for an entirely new sign, all because they used a name that was already taken, and they hadn't talked to a lawyer beforehand to talk about what they should do, what kind of search they should do to figure out if they have a name that is going to be appropriate. واو. اوكي. هو طبعا مثل قوي جدا يعني. حصل في هنا في نوكسفيل ناس فتحوا مشروع صرفوا عليه كتير جدا، مباني، اعلانات، ويب سايتات، حاجات بقى. لما بدأوا يشتغلوا الفلوس بدأت تيجي، فوجئوا ان في شركة في كولورادو، شوفوا في كولورادو بعيدة جدا عننا، ليها نفس الاسم. فطبعا الشركة ديت في كولورادو رفعت قضية، لان اعتبروا ان اسم المشروع دوت ما خدمهمش، لا ده خد منهم كتير، ضرهم ماليا. فطبعا هو ما كانش عنده فرصة ان هو يعني يتناقش في المحكمة او يدافع عن الموضوع. اللي بيها طبعا ان هم اضطروا يغيروا العلامة التجارية، يغيروا الويب سايت،
يغيروا الديزاين بتاع المحل من بره، يغيروا العلامات والاعلانات بتاعتهم اللي نزلوها. طبعا الموضوع ده كلفهم كتير. ده ليه؟ لان الناس دي لما ابتدت ما خدتش رأي محامي قانونيا في اسم المحل، فدي طبعا عملت لهم مشكلة كبيرة، حتى ان هم فاتحين في تينيسي والشركة دي فاتحة في كولورادو في ولاية تانية. Second one. So another sad story. We had a client or a potential client contact the legal clinic. They were hoping to open a coffee shop. And opening a coffee shop requires a number of inspections, including a health inspection, a fire marshal inspection. And in addition, this coffee shop actually needed to apply for rezoning, because where they were hoping to run their coffee shop, it was not zoned for business. While they were waiting for the inspections and while they were waiting for the rezoning, they were paying rent. And they were paying rent on a building that they couldn't make any money off of. And they had to abandon it before they could even start because they ran out of money. Another client in a very similar situation came to us beforehand. And before they signed the lease, we negotiated a lower rate. So a low rate while the business was getting established. And if the business was unable to get the licenses that it needed, they would be able to get out of the lease. And many commercial properties are willing to do that, but you have to ask. And so we have one client that was successful and they ended up starting their coffee shop and it is a success today. The other client, we don't know if it would have been successful because they ran out of money before they could get started. Okay, this mean if I would like to rent a place or a shop, this mean we can ask the owner to give us a like low rate or low lease in the beginning until we open the business. That's right. Yeah, a lease, like any other agreement, is a contract that is negotiable. So they could always say no, but you could always ask. اوكي، هو بيقول طبعا المثل طبعا وده متهيألي ان هو يعني عمليا حصل مع ناس كتير. واحد كان هيفتح كافي شوب في مكان معين، وهو منتظر التقييم بتاع إدارة الصحة، التقييم بتاع إدارة المطافي والبوليس، وإعادة الزونينج بتاع المكان، التخطيط اللي هي إدارة التخطيط عندهم. كل الكلام اكتشفوا في الآخر بعد ده كله إن المكان اللي هو هيفتح فيه المفروض ما يتعملش فيه مشاريع تجارية. فخسر كل الفلوس خسر كل المدة دي، كان بيدفع إيجار، وطبعا الموضوع ده ضر وما قدروش يفتحوا البيزنس. واحد تاني راح وكان استشارهم، راحوا ابتدوا يبحثوا في العقد اللي ما بينهم وما بين الناس اللي هيأجروا منهم المحل، فاكتشفوا ان هم ممكن يدفعوا جزء بسيط من الإيجار لغاية ما المشروع يبتدوا يدفعوا الإيجار كامل. هو بيقول طبعا ده ما بيحصلش في معظم الأحيان يعني، بس مش عيب انك تسأل. انت رايح تاخد محل في بلازا مثلا، تسأل الأونر تقول له انا ممكن اول شهر شهرين مثلا ادفع نص الإيجار لغاية ما ابتدي المشروع وابتدي افتح ويجي لي دخل منه وابتدي ادفع إيجار كامل، وممكن اللي انا اخدته في الأول يتوفر وابتدي ادفعه لك. اوبشنات، حلول ممكن تبقى موجودة، ممكن يوافق عليها. فدي دايما حاجة فيها يعني زي ما بيقول عندنا في مصر فصال يعني. ففي بلازات بتقبل وفي اماكن ما بتقبلش، فده موضوع طبيعي برضه. So I have more negative, sad stories, but I want to be mindful of the time, and I also don't want to be too. I don't want to dwell on the negatives because I also have lots of positive stories to tell. So should we move on to the next questions, or should you need more cautionary tales? هو طبعا بيقول انا مش عايز اقول دايما على سلبيات في الاجابات بتاعته، بس هو بيني وبين لان مفيش وقت يعني. هو برضه هو بيقول لان هو عنده حاجات كتير تتقال، بس طبعا هو واحد زي كده كل الحاجات دي كل ما بيقول القصة من دول احنا بنستفيد منها اكتر.
فطبعا واحد زي كده يعني اكيد عنده امثله كتير جدا يشاركنا فيها، وده بيفتح المجال للنقاش اكتر يعني. بس هو بيقول ايه يعني، كفايه سلبيات كده، لان في ايجابيات برضو، بيحاول ان هو يموف للسكند كويشن يعني. Can you speak more about the importance of the business and what business the person should think about when he start making the contract and all this kind of, business owners? Sure. And so the first thing I want to say is it is not necessary to incorporate a business before starting a business. If I were to walk outside my house and start selling sandwiches on the street, I have started a business. I haven't gone through all the necessary licensing procedures, but I am what they call a sole proprietor. If I brought a partner in and we were downstairs selling sandwiches, we're a general partnership. Neither of those require any filings with the state. So a popular misconception is that you need to file with the state to start a business, and you do not. Sorry, should I go on into when you should consider actually filing, or do you want to? Yeah, but it's very important because يعني هو بيقول ان يعني مش كل حاجه بيتعمل لها ورق مع الحكومه، لا، لان لو نزلت من البيت كده وابتديت ابيع سندوتشات في الشارع ده، ما انا مش محتاج ان انا اعمل اي حاجه. دايما المشاكل بتيجي لما يحصل حاجه. انا وواحد زميلي نزلنا بدانا نعمل سندوتشات بعناها قدام البيت عندي في اي مكان او في اي حاجه، لغايه ما يحصل، قبل ما تحصل المشكله ده كده انا مش محتاج ان انا اعمل اي اوراق وان انا اعمل عقد شركه ولا الكلام ده كله. بس في حاجات، خطوات لازم نتبعها عشان نبتدي مشروع زي كده. Go ahead, sir. Sure. So the two main reasons why you should formally create a legal entity to operate your business are if you're going to involve other people, partners, investors, or employees, then you probably need a legal entity. Or if you are working in an area that has high liability or a high potential for liability that you cannot cover with insurance. So, for example, if you are going to be a one-person janitorial service and you will be working in in other businesses cleaning their floors at night, that is an extremely low potential liability business. There's very, very small likelihood someone will sue you, or that something that you're selling will harm someone, right? So it doesn't make a lot of sense for that person to create an LLC or create a corporation. That is just extra money going out the door. They can cover their own liabilities with insurance, and they don't need to worry about other partners or investors. So that's an example of a business that doesn't need formal incorporation. هو بيقول نقطة مهمة جدا. احنا ليه قانونيا المفروض نعمل موضوع العقود او الإدارة العامة اللي هتدير المشروع؟ دي تكلفة ملهاش داع في الأول، يعني ملهاش لازمة، بس في حاجات بتحصل وأماكن معينة ممكن يكون الانشورنس مش بيغطيها، مفيش ليها تأمين، التأمين يرفض إنه يغطي حاجة زي كده. ليه بنعمل عقود شراكة مع أشخاص، مع أصدقاء، مع ناس بيدفعوا فلوس، مع ناس موردين؟ كل الحاجات ديت العملية التنظيمية ليها قانونيا المفروض تتنظم. لو المشروع اتغطى من ناحية الانشورنس وكله تمام، يبقى الموضوع دوت مجرد بيقول لك مصاريف وخلاص ان انت تعمل إدارة عامة للمشروع بتاعك. لا، ده مشروع صغير مش محتاج إدارة عامة، لا، محتاج ان انت تنظم وتعمل اوراقك صح وتعمل التأمين بتاعك صح عشان تغطي لو حصل ان حد رفع عليك قضية اي سبب من الاسباب. So I think that example explains the liability issue. I'd like to explain the partnership issue. So let's imagine that Lydia and I start a business selling custom face masks, and we call it
Knoxville face masks. And we're doing very, very well. So well that Lydia thinks we should open up a storefront. And so without talking to me, she goes downtown and she rents a really nice storefront on Gay Street. And it turns out that the rent is too high for us to be able to make our money back just selling face masks. Lydia sees that we're about to go bankrupt and she skips town and she moves to Hawaii. The landlord, who's expecting their rent, comes to me. And I'll say, oh, I didn't sign the lease. That was Lydia. Well, I'm out of luck because we were partners. Even though we didn't create an entity, the legal default is if two people are together running a business, either of them can bind the business. So even though Lydia's gone and she's the one who signed the lease on behalf of the partnership, I'm on the hook for that lease. So wow. Okay. هو بيقول مثلا go ahead, sir. I said, so that is why you might set up an entity. So I don't want to scare people, but I want to let people know that that's why you might do one, and then I can talk about the different entities. اوكي. هو بيقول طبعا هو مش عايز يخوفنا يعني، بس هو قال مثل عشان يشرح الموقف اللي انا قلت له في الاول ان احنا يعني نحاول نبسط الموضوع ما يبقاش فيه تعبيرات قانونيه كتير. فهو بيقول لك مثلا انا وليديا فتحنا مشروع ويب سايت بنعمل وشوش مثلا بلاستيك او ورق او اي تصميم او اي حاجه. فالويب سايت او يعني ببيع حاجتي على الفيس انا وليديا، احنا الاثنين مع بعض وكل الناس عارفين فلان وفلانه دول اللي بيعملوا الموضوع دوت. نزلت ليديا مع نفسها كده، راحت رايحه الداون تاون، اجرت محل في حته كويسه في شارع مشهور. المحل دوت بدات الدنيا تمشي والحال يمشي، بس مره واحده المشروع ده خسر او لاي سبب من الاسباب. فتعمل ايه بقى ليديا؟ خلعت، راحت هواي مثلا، راحت في حته بعيده. فجه الراجل صاحب المكان عايز الايجار، فراح رايح لإيريك قال له انا عايز الايجار. قال له ايجار ايه؟ انا ماليش دعوه. قال له لا، انت معروف ان انت الشريك بتاعها في المشروع، انتوا الاثنين واحد، فانا عايز منك انت الايجار. فالحاجه اللي انت بتعتقد ان انت ممكن يعني انت ما فيش عليك مسؤوليه قانونيه فيها، لا ده ممكن يكون عليك مسؤوليه قانونيه فيها، لان الاسم والشهره في حد ذاته، الاشهار ده عقد الناس كلها عارفه ان ما إيريك وليديا دول اللي عاملين المشروع ده. لما تروح هي تعمل حاجه بقى باسم المشروع ده يعتبر باسمكم انتوا الاثنين. لذلك بنقول ان كل حاجه يفضل تكون مكتوبه، لان ده حصل اهو مشكله كبيره. هو مش عايز يخوف الناس، بس هو بيقول لهم دي حاجات حصلت في الواقع. Go ahead, sir. So I'd like to talk a little bit about a liability now, not just about partners. Yeah. Let's imagine Lydia doesn't disappear and we're selling our face masks, but we use material that is too thick and it cuts off oxygen to people's using it. And some people pass out and they fall down. And they fall down, they hurt themselves. They find out that it's our fault. So they sue me and Lydia. Because we have not formed a corporation or an LLC or some other type of formal legal entity, the person who harms themselves sues me individually and sues Lydia individually. And our personal bank accounts, our home, if we own a home, our car, if we own a car, all of that is potentially reachable by that plaintiff. Someone falls down and hits their head, they have $5,000 of medical bills, they can sue me personally for that $5,000. If we had set up an entity, they would sue the entity, and the entity itself would be liable. The assets of the entity, the accounts receivable of the entity, those would pay the $5,000. But my personal home, my personal car, my personal bank account, that's completely separate. Yeah. هو بيقول دلوقتي طيب احنا دلوقتي عملوا الفيس ماسكات مثلا، دي حاجه تانية، واكتشفوا بعد فتره بيع الفيس ماسك وبتاع. لما الناس بداوا يستخدموه بيمنع عنهم مثلا الهواء او الاكسجين بدرجه معينه. بعد فتره الشخص ده
وقع من طوله لان الاكسجين قل في جسمه، خبط دماغه، حصل له حاجه، ففي هنا مشكله. الشخص دوت بدا يرفع قضيه عليهم كل واحد بحده، ليديا لوحديها وهو لوحده. رفع قضيه على ايريك، دخل على حسابه في البنك، دخل على البيت اللي بيملكه او اي ممتلكات ليه. فبدا كده جريمه او القضيه تبقى شخصيه بقى، ده هو دخل على كل واحد لوحده. ليه؟ لان الناس دي ملهاش راس مال ومفتوح بيه في البنك مثلا حساب او في انشورنس يغطي الكلام دوت. اصبح انه هو كل واحد قانونيا مطالب ان هو يعوض الشخص ده، لكن الكلام ده كله نتغاضى عنه لما يبقى في حساب عام للشغل، انشورنس عام للشغل بيغطي الكلام دوت، بيغطي الفروقات ديت. دي مشاكل بتحصل وهم بيواجهوها في الحقيقه. اوكي. And so if you have partners or if you are worried about liability, and if you don't think insurance can cover your liability, then forming an entity makes sense. And the main choices are corporation, an LLC, or an S corporation. What does this mean? What is an S corporation? S, like the letter S is stands for small business corporation. There are tax consequences of each of those choices. Each of those choices have different consequences and ramifications for the type of investors you can bring in. And I'm more than happy to talk about them, but I think it would take another hour. And if anybody listening is interested or is thinking about starting a business or has a business and thinking about making a formal entity for that business, I would love for them to call or email me, and then I can walk them through that. And it will take between half an hour or an hour to discuss. What I'd really like to say is it's real easy to set up a legal entity online on the Secretary of State's website. You could do it with a credit card and an address. Legal entity. Yes. So and I just want to make sure that before you do that, before you get online and form an entity, please give me a call or call an attorney or an accountant to talk about the different consequences. اوكي. هو بيقول طبعا ان الموضوع ده عشان يتشرح على الاقل ياخد حلقه تاني. هو بيرحب ان ممكن حد يكون يتصل بيه عشان يساله في الموضوع دوت، بس يفضل ان كل حاجه بيبقى ليها الكوربريشن اللي هي CORB SCORB او LLC. دي الحاجات اللي بيندرج تحتها اسماء المشاريع. هو بيقول لك المشاريع الصغيره بيبقى ليها نظام، ولو كوربريشن كبيره مصانع والكلام ده بيبقى ليها نظام تاني. هو بيرحب ان هو يدي النصيحه لحد لمده نص ساعه لساعه. هنشوف ايه امكانيه الموضوع دوت. لو حد عايز طبعا يتواصل معاه يعني ممكن نجيبه حلقه تانية لو جات لنا اسئله كتير من الناس بتخص الموضوع دوت. The last question, what is the legal clinic? What service do you all offer in the community small business legal clinic? Yes, thank you. As you said in the introduction, I'm a professor at the University of Tennessee Law School, and several of my colleagues and I run programs where current law students provide free legal services to people in the community. The goal is for the students to learn how to be lawyers while they're in law school under our close supervision, and to provide a free legal service to people in the community who might not otherwise have access to lawyers. So my clinic, well, before I talk about my clinic, I'd like to list the other clinics really quickly. So we have an advocacy clinic that provides primarily representation for juveniles in criminal court, but they also do some housing law, some benefits law. They do a lot of services for folks who need to sue to enforce their rights or are being sued or are in criminal court. So that's one.
we have a domestic violence clinic, which is helps victims of domestic violence get orders of protection. We have a wills clinic that does estate planning for people. It also helps with conservatorships. If you have a minor child that is disabled, that's about to turn 18, but you want to maintain an ability to make medical decisions for them, for example. Sorry, this is a lot, but we also, لا we also اوكي، انا سالته قلت له موضوع العياده القانونيه اللي هم عاملينها، قال لك هو عنده كذا عياده، الهدف منها هو دلوقتي في تينيسي عنده طلبه كتير في الجامعه، فبداوا يكونوا موضوع العياده القانونيه دي، حاجه زي اللي احنا كنا عملناها من كام اسبوع ديت لتساعد الناس في موضوع الايجار. لا هم بيجيبوا محاميين وبيجيبوا طلبه مع المحامين دول، هم بيعلموا الطلبه دول ازاي يبقى محامي، هم بيدرسوا، بيبقى قاعد معاه الاستاذ بتاعه في الكليه، وبيبتدوا عندهم كذا نوع، طبعا عندهم نواحي جنائيه، قضايا عاملين، قوانين العماله، قوانين الحمايه والاعتداءات، طبعا لو انت ضحيه حاجه حصلت او تم الاعتداء عليك، لو اللي هي الويل اللي هي كتابه الوصيه ديت، لما انت لو عندك ابن وصل ل 18 وعنده مثلا عاهه مستديمه او معاق بطريقه معينه، الوصيه دي تعمل فيها ايه؟ كل الحاجات ديت انواع الحاجات اللي هم مشتركين فيها. طبعا دي حاجه مهمه جدا ممكن تفيدنا كلنا، لان الخدمات دي كلها مجانيه يا جماعه، فطبعا عشان انت تروح تعمل حاجه زي كده بره، المواضيع دي مكلفه قوي. Lydia, I think Lydia have all the connection and the email address and all the links. In this way, we can access and let the people know how to access to this website. Oh, great. I would like to add, if possible, in case it wasn't obvious, I offer free legal services for small businesses, but I also do work for nonprofits. So if there's a nonprofit that you think needs to be started, or if you have an existing nonprofit with legal issues, I'm also happy to help with that as well. اوكي، هو شخصيا طبعا حابب ان هو يساعد الناس في المشاريع الصغيره، يقول لهم على رايه ايه الورق اللي مطلوب منهم، الخطوات اللي هي الكلام اللي كان بيقوله في الاول، ان انت لو لقيت حد بيوفر الخدمات دي ببلاش، خد الفرصه، استغل الفرصه دي واساله عشان انت تبقى في الامان. طبعا هو بيقدم خدمات زي ما انتم شايفين كده للمنظمات الغير ربحيه، خدمات قانونيه ليهم، لو في عندهم مشاكل قانونيه بيقدمها لهم، كل الحاجات ديت هو بيقدمها، واللينكات كلها والحاجات ديت هتتكتب في التعليقات بعد الحلقه يا جماعه، يا ريت نستفيد منها، لان لما ناخد راي واحد زي ده في الاول قبل ما نبتدي مشروع، دي بتحمينا في المستقبل وبتريحنا من حاجات كتير قوي ممكن تحصل في المستقبل. Okay, we thank you very much for your time, and we appreciate what you has been done for us so far, but we would like to ask you some question. We are sorry, maybe we're gonna extend more than 1 hour, but we have questions from the audience. We have some question. Go ahead, Mr. Yusuf. I have a question. As you know, in 2010 we had a flood in Nashville, and since this flood, the code changed a lot of the rules for flooding area and all that. Right now, when some people go to in Nashville and Greater Nashville, if a business was established, let's say 2008, 2007, or something like that, now it's for sale and somebody will buy it, most likely those people, they get into the new code, but they don't know how to follow the new code. Is it better for these people, because some of the business is Skylight Birches and some of the business is lease, as you mentioned, which is one of the best advice, especially the lease.
you can negotiate whatever you want until you stand in your feet. But a person have restaurant. The restaurant is for sale. Another person purchase the restaurant. At that time, the code get involved and tell them you have to do this, you have to do that. Is there a law control this, or he must go see a lawyer before he start, or what is the best way to approach this issue? That's a very good question. So depending on the regulation, some regulations will do what we call grandfathering in, where if the law has come in after you've already started your business, it won't apply to you. There is a way to purchase a business and retain that grandfather benefit. So that would be different from starting a new business, but acquiring an old business, if that makes sense. So that's one way to deal with it. The longer question is, if you are acquiring a business, or if you are acquiring a business that, or acquiring land, that is definitely an area where I would say, please talk to a lawyer beforehand, because they can do the diligence on that to determine if you are able to avoid some of the newer regulations. Okay, thank you. So, sorry, it's not a direct answer, but there are ways around it potentially. So possible advice from a lawyer is much appreciated. Yeah, and especially when you're talking about regulations. So maybe flood insurance requirements is what I suspect you might be thinking of, but also Well, it was the case with one of the person of the community. أنا سألت السؤال بقول إن أي واحد كان يشتري مكان قبل سنة 2010 قبل الفلاد أو الفلاد اللي جه في سنة 2010. بعض الناس اللي بيشتروا الأماكن دي حاليا ساعات الكود بيطلب منهم حاجات يعني أكتر من الطاقة. فهو الأحسن في قانون اسمه يعني قانون الأب، إن إحنا نرجع للأساس. فممكن إنك أنت ترجع للمحامي أو تحاول ترجع للقانون القديم، وممكن تحصل بدي ودي. أعتقد في النهاية أحسن إنك بالذات لو بيزنس كبير تتعامل مع محامي من الأول عشان يعرفك لو في حاجة هتغيرها أو في حاجة مش هتغيرها. Well, the case, one of the cases that one of my friend had, he purchased a liquor store, and as I mentioned, the liquor store was established before 2010, and the code insists for him to move the bathroom, and because some electric nearby and some other stuff like this, and that cost him like about 4 months between inspection and the renovation and all that. And as you mentioned before, sometimes without calculating the thing, you start to lose money before you start. So this was one example. That's very unfortunate. That is a situation that you would not be able to be grandfathered in. If there's a new code that is based on safety around electricity or something along those lines, the law doesn't care if you've been around forever. So, but here's what I would have done. If I were the lawyer for your friend, when we bought the property, we would include a provision that says, if we incur any costs because of you not complying with the law or some unexpected change in the law, then you would either have to pay me that money back, or we could even hold some of the money in escrow, and then after a year you get that money. But if there's any liability before that year, it comes back to me to cover those costs. That it sounds elaborate, but that's actually a very common provision in the acquisition of a business. أنا سألته إن في القصة دي مع واحد مصري معانا لما راح يشتري محل ليكر. الكود دخل ويعني تعبه لمدة 4 شهور، وطبعا صرف مصاريف كبيرة وكده. فهو بيقول
إن ممكن في الحالة دي لو هو كان راح لمحامي قبل ما ياخد المكان، كان المكان هيمضي يعني يخلّيه يمضي العقد، وفي شروط إن لو في تغيير في القانون خلال المدة دي أو أي حاجة، إنها تبقى على يعني يتفق مع اللي هو البايع إن هو يتفاهموا في الناحية المادية دي، وطبعًا مع المالك على أساس إن هو ما يخسرش بالنسبة دي. في حاجة تانية؟ Yeah, it's one question. It's very, very, we did say it during our question and your answer. Okay, I started a business with 3 person. Okay, I open, let's say, Oriental food store. After 5 months, 6 months, we start getting good business. We start, be very, very famous, and we have very, very good income. But one of the 4 people decide to leave. When we start the business, every one of us pay the same amount of money. Like every one of us pay, let's say, for instance, $25,000, and total of the beginning of the business 100,000. He decided to leave after 6 months or 7 months. Right now, he's asking us, because we offer him, okay, we did divide all the income during these 6 months. You get your, whatever income we get, but now he like to leave. But before he leave, he did ask, no, guys, no, I pay 25,000, and I get some profit from the store for 4 months. 6 months, but now we selling a lot. We are famous. I need 50,000 to leave, which he double the money he put in 6 months. Which how come he asking for that? It's and one of the issue the management as well. أنا سألته سؤال مهم، قلت له لو 4 مثلا اشتركوا وفتحوا مطعم أكل شرقي، ابتدى كل واحد فيهم دفع 25,000، والمطعم كانت التكلفة لغاية ما اتفتح 100,000. بعد 6 شهور المطعم اشتهر، الناس بقت تجيله، بقى فيه مكاسب كويسة، المكاسب بتتوزع على 4 كله تمام. جه واحد بعد 6 شهور قرر ان هو يمشي، فقالوا له طيب احنا هنديك ال 25,000 اللي انت دفعتها. قال لهم لا، دلوقتي الموضوع مختلف، المحل بقى مشهور وبقى يبيع كتير ومكاسب وبتاع، انا عايز 50,000 عشان امشي. ايه الحل في موضوع زي كده؟ Go ahead, sir. Okay, I will start this. I will start by answering this question by reminding, by bringing us back to what I said earlier about if you are going to have partners, please get a lawyer before you start the business. I know that's not helpful for this question, but this is a good example for how things can go poorly and how a lawyer might have helped. In the United States, more than 50% of marriages end in a divorce, right? That's a very common stat. No one thinks when they get married that they're going to be one of those people, but statistics say at least half the people are going to end in a divorce. The business rate is much, much higher. It's very, very rare for business partners to be partners for forever. And so if you're ever going to have partners before there is a problem, bring a lawyer in. Now, to answer the question more specifically, this person, unless there was a decision or a discussion, a negotiation before the termination, before he terminates his ownership of the business, all that he is eligible to receive is the initial investment. That is the only thing that he is legally obligated to get. So the answer is you give him his $25,000 back and he leaves. Now that's what the law says. That's not how the real world works. The real world says, well, he should get something for his troubles. He's been around for 6 months. He did a little bit of work, but there's no law that says how much. And so that's why the law goes back to, well, what did he put in? He put in $25,000. That's what he gets back. If a lawyer had been involved at the beginning, you might have been able to think about, well, what happens if someone leaves after a year or 2 years? Well, then we'll pay $25,000 plus whatever, right?
and you can come up with the type of scenarios. But at this point, unfortunately, the only thing you can do is negotiate. And $50,000, the other three members say that's too high. That's too high. We'll give you 30,000. And then you just kind of negotiate. But there's no guide from the law here. The law will say whatever the partners think is best is the way it's going to go. The one way that changes is if there is an offer to purchase the business. Because at that point, we have a new value for the business. Mm-hmm. So let's say this. Let's say that I'm a millionaire and I see this business and I want to buy it and I want to pay $1 million for it. Well, at that point, you can't kick one of the guys out and give him $25,000 and then split up the $1 million, because everybody knows the business is worth at least $1 million. At that point, there's a new benchmark. But until then, it's all negotiation. Perfect. اوكي. هو طبعا انا قلت له مثل اللي احنا سمعناه ده، هو قال لك للاسف يعني الاجابه قانونيه. لو كان موجود محامي من الاول كان هو حل المشكله دي، لكن بما ان عدم وجود محامي قانونا هو ياخد ال 25,000 اللي هو دخل بيها. لكن الكلام فيه بقى هو عايز 50، لا احنا هنديله 30، الثلاث شركاء الباقيين يتجمعوا، لا يا جماعه احنا نديله 25، طب نديله 30، هنديله 35. الموضوع بيبقى فيه نقاش ومناقشه كتير. بس القصه كلها بتتغير لو واحد جاي يشتري البيزنس مننا احنا الاربعه وقال لنا البيزنس دوت يسوى $1 مليون، يبقى كده بطريقه قانونيه بعمليه حسابيه بسيطه كل واحد فينا هياخد 250,000. مش معقول انتوا تجنبوا اللي عايز يبيع دوت تدوا له هو 25 وتاخدوا انتوا بقيه $1 مليون، لا ما ينفعش طبعا. فهو ده اللجوء للمحامي اللي بينظم العمليه دي، لانه بيكتب في العقد مع الثلاث اشخاص دول ان لو واحد عايز يسيب بعد سنه ياخد قد ايه، هياخد الفلوس اللي حطها زائد نسبه ربح معينه، بعد سنتين يعمل ايه. وبيقول ان دي اهميتها. 50% من حالات الطلاق بتتم في امريكا. عمر الناس لما بتيجي تتجوز بتبقى متخيله ان هيبقى في طلاق، لكن للاسف ده بيحصل. 50% من نسبه حالات الجواز بيحصل فيها طلاق. طبعا بالنسبه للبيزنس والعقود الشراكه والشركاء نسبه يعني طبعا الانفصال بتبقى اكتر بكتير من الموضوع دوت. لذلك هو بيقول لك ده اهميه وجود المحامي عشان ينظم العمليه دي. الموضوع ما يعتمدش على كلام ونقاش ما بين 2 أو 3 انت تاخد كام وانا اخد كام، ما ينفعش. اوكي. Do we have any other question, Lydia? Okay, we would like to thank you very, very much about your time today, and definitely we will have another episode very soon because we start getting a lot of questions, but you know we didn't have time. We exceed already our time and your time, 15 minutes. We are very, very sorry about that, but thank you for your help today. Thank you for your time. Please, this was my pleasure. And if you want to email the questions, I'm happy to answer them over email. Or if you want to set up another session, I'm happy to do that as well. Just let me know. Thank you. We will very soon. Okay, thank you. أنا شكرته على وقته طبعا، لأن الحلقة عدت كده 15 دقيقة تقريبا، وهو قال مفيش مشاكل، لو في أي أسئلة ابعتوها لي على الإيميل وأنا ممكن أرد لكم عليها، أو نعمل سيشن زي اللي إحنا عملناه من فترة دوت يبقى مختص بس في الموضوع دوت. ودي طبعا حاجه تبقى طبعا يعني مهمه جدا ان تحصل وان هو يشاركنا بيها. Thank you very much. Have a good night. Thank you. You too. Thank you sir. You have a good evening. Thank you. طبعا الحلقه النهارده كانت كويسه جدا. اهم حاجه فيها هي اخر نقطه الاستاذ اشرف قالها وانا هعيد عليها. لو في مجموعه من الناس هتبقى شركاء مع بعض في بيزنس، رجاء روحوا لمحامي يكتب لكم العقود، وما تروحوش لأي حد غير محامي، لأن طبعا في العقود هيكتب لكم الشراكة تبقى ماشية ازاي، مين اللي ماسك الكنترول، مين اللي هيشتغل، مين اللي مش هيشتغل. لو بعد سنة حصل أي حاجة اللي عايز يخرج هياخد كام، نصيبه كام، والكلام ده كله.
في الواقع الحلقة دي مهمة جدا. أرجو إن كل أصحاب البيزنس يعني يسمعوها مرة واثنين لا وثلاثة، اللي بيفكروا كمان اللي يعملوا بيزنس. أو اللي عايز يفتح بيزنس يعني يبص على الحلقة دي كذا مرة. وطبعا زي ما انتم سمعتوا هو وعدنا بحلقات تانية، فإن شاء الله هنستفيد منه كتير. ودي حاجة للكوميونتي بتاعتنا ولحماية الأسر. يعني ما هو برضو واحدة من المشاكل اللي بتيجي هي إن الشركاء بيختلفوا، وبتبتدي المشاكل يعني تيجي بالنسبة للأطراف كلها. في نهاية الحلقة هقول التنبيهات. أول حاجة ال ESL كلاس اتملى، ونظرا لأن كان في ضغط جامد وناس كتير، فإحنا ليديا اتصلت بنون بروفيت اورجانيزيشن اسمها ناشفيل ادلت ليترسي كونسل، اللي هي منظمة ناشفيل اللي هم اللغة بتاعتهم ضعيفة أو على قدهم. النمرة بتاعتهم 615-298-8060 اللي دي حطيتها في الأول في البرنامج. ودولت برضو بيعلموا إنجليزي، ممكن كل حد يتصل بيهم ويشوف الحاجة المناسبة ليه بالنسبة لمواعيد شغله وهو بيعمل إيه. يوم السبت الجاي من الساعة 10 للساعة 12 الأستاذ أشرف وليديا هيكونوا عند جلوبال مول في حاجتين، من 10 ل 11 مع الأسر في التويز والحاجات الخاصة بالأسر والكلام ده كله. وبعد كده هيقعدوا من الساعة 11 ل 12 في المكتبة العامة، وده هيبقى فيه تدريب على الأوفر دوس اللي هي الناس اللي بتاخد أدوية فيها نسبة مورفين عالي أو مهدئة بنسبة عالية. الناس دي في بعض الأحيان قد يكونوا نتيجة عملية أو نتيجة حاجات كتيرة واخدين الأدوية دي، وابتدوا يلجأوا إن هم يزودوا الجرعة على أساس يحسوا بالراحة أسرع. وده بيبقى بيدي ناحية بأن هو بيعدي المستوى العام، فبيبقى فيها إدمان، ودي ممكن تؤدي بحياته. طبعا أكتر مكان ممكن حاجات زي دي بتحصل فيهم أماكن تجمع. فإحنا يعني بننادي أي حد سواء عنده في البيت والد أو والدة أو ابن أو أي حد بياخد عايش على الأدوية دي، إن هو يجي ويحضر البرنامج التدريب ده، وهياخد بعديها بخاخة أنف بخاخة تساعد اللي هي الشخص إنه ما تساعد لو يفقدش في حياته. حاجة emergency. أو مثلا ناس أنا ما بخصش يعني، بس إحنا ده ممكن فكرة اللي هو أصحاب المطاعم وكده، اللي هم في ناس كتيرة بتروح تقعد عندهم وتاكل عندهم. يوم 2 أكتوبر عندنا هيكون يوم السبت عندنا ليجل كلينيك. دولت هيتكلموا عن حاجتين. أول حاجة عن العائلات اللي هي فيها انفصال، رعاية الطفل، الفلوس اللي بتدفع سواء من الزوج للزوجة أو من الزوجة للزوج. الكلام ده هيبقى فعندنا في المكتب بتاع ليديا بتاع المحبة سنتر من الساعة 10 للساعة 12 يوم 2 أكتوبر. وفي برضو لو في حد عنده مشكلة في الرنتال بتاعه أو محتاج مساعدة في الرنتال بتاعه يجي. اللي بيحصل كالآتي: أي شخص عنده أي احتياج للحاجتين دول لما هيجي هيخش هيتقابل مع بعض الطلبة والمترجمين يحكي قصته، وهم اللي هيودوه للمحامي المتخصص في الحاجة دي. فهو أولا هيبقى عندنا كمية كويسة من المحامين، عندنا كمية كويسة من الناس اللي ممكن ترشدك، وهيبقى في أكل غدا. ويعني دي حاجة أي واحد محتاجة يجي في العنوان بتاع المحبة سنتر الجديد. الأسبوع الجاي هيكون مع ليديا سؤال وجواب والكلام ده عن دخول الجامعة والتعامل مع الجامعة والحاجات دي كلها. للكبار والصغيرين. للكبار اللي هو الآباء بالذات، لما يكون عندك أول مرة طفل يكون داخل الجامعة، في حاجات كتيرة وأسئلة كتيرة بتبقوا عايزينها.
والأولاد اللي هو أي ولد جاي بيقدم على الجامعة وعايز أي معلومات تانية أو حاجات تساعده يقدر يسأل وتقدر نديله الجواب. فدي فرصة كويسة للناس يتابعوا الحاجة دي. بالنسبة للتقديم، البرنامج اللي احنا عاملينه على زوم اللي هو يوم الجمعة من الساعة 5 ل 6 اللي هو للتقديم في الجامعة وازاي يقدم وكده. شجعوا أولادكم للانضمام لحاجات زي دي، وانتوا برضو أولياء الأمور اقعدوا اسمعوا الحاجات دي. لأن الناس دول هم عبارة عن يا إما بيتعاملوا مع الجامعة يا إما طلبة في سن التخرج من الجامعة، وبالتالي مروا بظروف وعارفين إيه الفواتير بتيجي شكلها إزاي، إيه المشاكل اللي بتقابلهم في النواحي المادية، إزاي تتكلم مع الإدارة بتاعة الجامعة، وإزاي تقلل الفاتورة بتاعتك بتاعة الانفويس اللي بتيجي من الجامعة. في آخر الحلقة نشكركم جميعا، وإلى اللقاء في الأسبوع الجاي إن شاء الله. بنشكركم جدا المتابعة يا جماعة، وفي أسئلة اللي اتبعتت، في حاجات ما بتختصش بالحلقة بس ليديا بتسجل كل الكلام دوت. لو في أسئلة على CDL أو حاجة احنا ممكن نقول لكم. الموضوع اللي اتكلمنا عليه في حلقة من الحلقات قبل كده ايه هي الكلاسات المدارس اللي هي رخصة سواقة العربيات النقل، وايه الفوائد بتاعتها والبنفيت بتاعتها. في حلقتين مهمين جدا كانت ليديا عملتهم من فترة يا جماعة عن التقديم للكليات. احنا هنكتب اللينكات بتاع الحلقتين دول بالذات لو على اليوتيوب او على الفيس عشان الناس تشوفهم تاني. الموضوع دوت مهم جدا جدا زي ما استاذ يوسف قال. احنا نفسنا ندخل ولادنا الكلية، بس الموضوع ده هنا ليه مراحل كتير قوي. مش زي مكتب التنسيق في مصر بعد الثانوية العامة لو جايب مجموع كويس يخش الكلية اللي هو عايزها. لا، هنا بيعملوا لهم انترفيوهات، بيبعتوا لهم ابلكيشنات، يعني مراحل معقده جدا. لذلك هنا موضوع ان حد يبقى معاه شهاده جامعيه ده بيبقى يعني بيج ديل يعني. فالموضوع ما بيعديش بسهوله. فمن فضلكم احنا هنكتب اللينكات بتاعت الحلقات ديت وتابعونا في الفتره الجايه. طبعا ناس كتير جدا زعلانه وعايزه موضوع الاي سي تي كلاسز او الاي اس ال كلاسز اللي هو سكند لانجوج. احنا متاسفين جدا. المشكله ان احنا الانستراكتور اللي عندنا او الناس اللي بيدوا الكلاسات دي ناس احنا جايبينهم من بره، فمش معانا في المحبه سنتر. فبيبقى ليهم عدد محدد في كل كلاس عشان قدره الاستيعاب بتوع الطلبه، وهم ودول متبرعين. بيبقوا متبرعين. وفي ناس احنا بندفع فلوس ليهم عشان يجوا يدوا الحصص ديت للمتبرعين. يعني في متبرعين بالوقت وفي ناس بيجوا ياخدوا فلوس عشان يدوا الكلاسات. واحنا بندي ده كله فور فري، سواء كان تقويه اللغه او الدروس بتاعت الشغل. فمعلش احنا اسفين لما نقول ان معلش انتوا في الويتنج ليست لان مفيش عندنا مكان. احنا بنحاول صدقوني بقدر امكاننا ان بدل ما نعمل اي سي تي كلاس واحد نعمل 3 و4 كمان. بس هي المشكله في الامكانيات. ان شاء الله الوقت جاي هيبقى العدد اكتر، مشكله كورونا تتحل، يبقى في تجمعات اكتر نقدر نعمل الكلاسات ان بيرسون. موضوع برضو الزوم دوت عشان قدره استيعاب الطلبه. ما ينفعش واحد فيهم يدي كلاس ويبقى معايا 15 واحد على الزوم، لا ده بيديهم مواعيد مختلفه. فمعلش اعذرونا لما نيجي نعلن عن كلاس زي كده. يا ريت تكتبوا تقدموا تسيبوا نمره التليفون عقبال ما الناس تقول لبعض، وعقبال ما يجوا لنا بيكون الوقت اتاخر. فاحنا اسفين جدا طبعا. يعني في حاجات كتير ما قدرناش نلبي طلبات ناس كتير وناس كتير في الويتنج سيرفيس. بس من فضلكم تابعونا، تابعوا حلقاتنا، شوفوا المعلومات اللي احنا بنقدمها، وشوفوا الاعلانات زي الاستاذ يوسف بيقولها في اول الحلقه وفي اخر الحلقه. عشان كده الحلقه بتاخد وقت طويل لان احنا بنقول الحاجه مرتين. اتفرجوا شوفوا احنا بنقدم ايه، شوفوا البرامج اللي احنا مقدمينها. يوم السبت الجاي ده مهم جدا. الحلقه بتاعته كانت من اسبوعين لو تفتكروا، اللي هو اتكلمنا على مشكله المخدرات ازاي نقضي عليها. اتفرجوا على الحلقه ديت. تعالوا الكلاس يوم السبت. ناس كتير قوي كانوا لغايه دلوقتي عندنا حوالي 22 واحد بس قالوا ان هم هيجوا يحضروا معانا الكلاس عشان ياخدوا البخاخه ديت، لان ممكن اللي بيها يقدروا ينقذوا حياه بني ادم. بنشكركم جدا لمتابعتكم. اسفين طولنا عليكم النهارده، ونتمنى نشوفكم دايما بخير يا رب.
تصبحوا على خير.